السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ فيديو ديال اليوم هو شحال كان في عمرك ملي عرفتي، شحال كان في عمركم ملي عرفتوا بان البيض كيتقطع بهذه الطريقة؟ شحال كان في عمركم ملي عرفتوا بان الساندويتش كيتكال بهذه الطريقة؟ وشحال كان في عمركم ملي عرفتوا بان قنينه ديال الكيتشوب كتحل بهذه الطريقة؟ وشحال كان في عمركم بان هذه الطريقة ديال القلي، يعني شحال كان في عمركم باش عرفتوا هذه الطريقة؟ هي فعاله صراحة. شحال كان في عمرك ملي عرفتي بان هاد الطاقم ديال الفناجين ديال القهوة كيتجمع بهذه الطريقة؟ شحال كان في عمركم اللي عرفتوا بان هذه الطريقة الفعالة باش نقيو الرمان كيجي ساهل ماهل؟ شوف شحال كان في عمركم بان هذه هي الطريقة المثلى باش نجمعوا الحوايج ساهل ماهلين. شحال كان في عمرك ملي عرفتي باننا نقدروا اننا نكويو الحوايج باستعمال ورق الالومنيوم؟ شحال كان في عمركم ملي عرفتوا بان الدري اللي عنده مشكل مع انه ما كيقدرش يستعمل يشد قلم رصاص بسبحانه، هذه هي الطريقة المثلى، كيدير العجين في يدو ويشد القلم الرصاص بكل سهولة.